مرحبا بكم في العالم الرعب الخاص بي. اول قصه عندي في القناه ديالي، كنتمنى انكم تسدوا الباب بالساروت وتظلموا البيت وديروا لي كيس وتكملوا معايا القصه ديالي حتى الاخر وتفهموا الموضوع ديال هاد القصه اللي هو جل العاشق كما قريتوا في العنوان. كنتمنى تبقوا الفيديو باش تفهموا القصه كلها. في يوم من الايام كنت داخله من 8 ونص ل 12 ونص ومن 2 ونص ل 6 ونص كان عندي نهار عامر. من 5 ونص ل 6 ونص ما جاتش لينا الاستاذه ديال الفرنسيه، وجا عندنا واحد الدري من القسم ديالنا وهو يقول لنا راه كاين واحد البلاصه بعيده شويه مهجوره وكيقولوا فيها جنون. انا وواحد البنت وواحد الدري في نفس القسم كنقراو زعمنا وكنا يلا نمشيو، وكنا خاصنا نمشيو 5 باش على الاقل نكونوا مجموعه. صافي بقينا واحد جوج اللي كنعرفوا ما باقي ما زعمينش عليه في القسم. حنا ديك الساعه يلاه شي 3 السيمانات باش دخلنا للمدرسه. مشيت عند دوك الجوج وبقينا كنطلبوا فيهم، ودوك الجوج خايفين على راسهم وما بغاوش يمشيو معانا. بقينا كنطلبوا فيهم حنا كانت فينا دوك 3 الزعما الخايبه. وداك الدري اللي قال لنا سيروا ما مشاش معانا، قال لنا بالعاني راه ماما كتسناني وضروري وخاصني ندير شحال حاجه في الدار. ما مشاش معانا. دوك الجوج بقينا كنطلبوا فيهم مزيان حتى مشاو معانا. حنا مشينا 5 جروب فيه 5 ومشينا لديك البلاصه. ديك البلاصه كانت شويه بعيده على المدرسه، وصلنا تقريبا عطاتنا واحد الساعه ديال الطريق. وصلنا لديك البلاصه المهجوره. ديك البلاصه مهجوره بزاف وطويله بحال تقول شي غابه ومهجور. وصلنا لديك البلاصه وقلت انا وواحد البنت داك الدري اجي نخلعوا دوك الجوج اللي مشاو معانا. غوتنا وجرينا. دوك الجوج سخفوا، هادوك الجوج كانت بنت ودري، سخفوا لينا دوك الجوج وبزاف بصعوبه اللي لقينا اننا باش نفيقهم بقينا كنخويو عليهم الماء باش فاقوا لينا دوك الجوج. صافي فيقناهم وطرانينا مشكل، ما قدروش ينوضوا، ما بغاوش يتمشاو لينا. لقينا صعوبه بزاف وصدقنا شادينهم هازينهم الطريق كامله. واحد شويه ويجي واحد الحارس ديال ديك البلاصه المهجوره ويسولنا، هو يقول لنا نتوما اش كديروا هنا؟ حنا فينا ديك الزعمه الخايبه، حنا جوج اللي فينا زعمه خايبه بزاف. بقينا كنعايروه وكنسبوا فيه وقلنا ليه انت ماشي سوقك، ويقول لنا صافي سمحوا لي هادشي اللي درتو غادي يرجع لكم. نعم. ويقول لنا انا اصلا غير حارس ديال هاد البلاصه المهجوره، كنشوف مره كنجي نشوف الناس اللي فيها. وداك الراجل لحد الان دابا ما عارفينوش واش هو سبابنا، ما لحد الان باقي ما عرفناش. مشيت صافي وصلنا دخلت المدرسه ولقيت ماما كتقلب عليا. ماما غير كنخلص عليها دقيقه ولا جوج نتعطل، كتعطيني 10 دقائق من المدرسه للدار. جيت ما جيتش كتخرج تقلب عليا. انا ما جيت للدار حتى 7 عندي 7 ونص ديك الساعه مشيت للدار وجيت وبقات كضرب فيا وكتقولي فين كنتي. قلت لها مشيت غير واحد البنت بلاصه بعيده، قالت لي الاستاذه غدا لي الجوج دابا تفتح مكتوب غادي نقفروها. مشيت للدار ومن بعد لبست حوايجي مشيت لاصال، كنت كنتريني ومشيت لاصال. من بعد فجيت من لاصال دوزت وبقيت كنصاوب الماكياج. شي سيمانه قبل من داكشي اللي وقع ليا وليت كناس كنشوف صاحبتي كدير الماكياج وكتنعس، حتى انا وليت كنبغي ندير بحالها، كنقلدها، كندير الماكياج وكندير الريحه مزيان ونصاوب ونتكاد وندير شي شوار قبل ما نعس. صافي كندير وكنعس. وفي داك النهار حتى هو نفذت بحال داكشي اللي كنت كندير ديك السيمانه. ناس و3 ونص ديال الليل بقيت فقت مرعوبه بزاف وكنهز، حيت فاش كنت ناعسه شي واحد كان كينتف فيا وكيصرفق فيا وكيقيس فيا، وانا مع الناس ما حسيتش مزيان داكشي. واحد شويه بديت كنحس ان شي واحد ناعس حدايا. فاش بدا كيصرفق فيا وليت كنقول غير ماما هذه اللي كتصرفق فيا. فاش شفت التليفون ديالي لقيت يلاه 3 ونص الصباح هادي ما يمكنش ماما تجي تضربني. طليت في البيت ديال ماما لقيتها ناعسه. صافي رجعت مشيت شفت المرايه لقيت واحد العين شويه تجبدات ليا ما فهمت والو. صافي مشيت رجعت نعست وصلت 8 ونص الصباح مشيت للمدرسه. مشيت شفت دوك الجوج اللي مشاو معانا
تا هما الملامح ديالهم تبدلوا، ودوك الجوج الاخرين ما جاوش للمدرسه، تا هما تبدلوا بحالهم الملامح. لدرجه انا في المدرسه وليت اللي كيهضر معايا كنعايرو، لدرجه ان الاساتذه مبقيتش كنحترمهم. المدير كيقول لي لبسي الطابليه مبقيتش كنمشي بالطابليه، مبقيتش كنحترمو، وليت كنمشي بلبس معيق بزاف للمدرسه. ماما شفتني تبدلت بزاف، خوتي لدرجه اللي ولا كيهضر معايا كنضربو. وفي النهار في القسم واحد سبني بدا كيقول لي عينيك ولاو حولين، وانا نهز المقص وانا نصيفطو ليه، كنت غادي نقتلو. الحمد لله داك النهار داز بخير، واخا ما داش بخير بزاف، المهم سلكت من داك الموقف. مشيت للدار، ماما كتشوفني تبدلت بزاف، بابا كلشي صافي حتى ما بقى فاهم معايا، مبقيت كناكل، الصحه ديالي ما بقاش كما كانت، صافي مبقيتش كنبغي نمشي لاصال، تبدلت بزاف، وليت نبقى باغا المكياج ولبست القصير. وداك الشيء شنو هو السبب ديال داكشي؟ داك البلاصه اللي مشيت لها، ديك البلاصه كانت مرعبه بزاف، وانا الصراحه خفت، ورغم انني كنت كنبين انه ما خايفاش وغير ما بغيتش نبان ضعيفه قدام لي زعما. وماما فاش شكات فيا بدات كتجسس عليا بالليل، وكتشوفني كندير المكياج وكنعس بحوايج قصار بزاف، تما انها تاكدت انه داكشي مس. صافي وتفقت هي وفقيه، مشات عنده هي وبابا تفقوا انهم يجيبوه ليا وبلا خبار. انا داكشي اللي فيا حس ان غيجي الفقيه، هزيت كرطابي ومشيت كنجري في حالي، بقيت كنجري ما عرفتش فين غادا. وخالتي كانت تما وشدتني هي وولد خالتي، وانا ما كنتش باغاهم يشدوني، وكنغوت بواحد الصوت عالي. انا ديك الساعه غميت، وماشي انا اللي كنت كنهضر معاهم، هذاك الشيء اللي فيا هو اللي كان كيهضر معاهم. جابوني للدار بزاف مني وربطوني، بقى داك الفقيه كيضربني. الفقيه الاول اللي جابو ليا ما فقهنا والو، اي فقيه كتشوفو كيضرب شي وحده فيها المس ولا شي واحد عارفوه ما فقهنا والو، بقى كيضربني والو بتشير. صافي مشات ماما بدات لي داك الفقيه، وبقيت مربوطه بحال هكاك، وبديت كنقول لهم بغيت ناكل غير باش يحلوا لي يدي وباش نهرب، وبديت كنقول لهم بغيت نمشي للطواليت باش يحلوا لي يدي وباش نهرب. صافي وبقيت على داك الحال، ما كيتفوتوش عليا كاع نهائيا. وماما جابت لي فقيه اخر، واللي هو فقيه هو غير كيكذب وكيدير رزق الناس. بقى هو كيقرا عليه شي ايات قصار بزاف، وقال لهم صافي خرج من هادشي. بغيت لقاتني ماما وبغيت نهرب، غير حلوا لي الحبل وبغيت نهرب. ماما صافي عرفت انه داكشي غير كذوب، عطاتو الفلوس ومشى في حاله. وجابت لي واحد مرات الرقيه اللي هي ما شاء الله عليها يديها زوينين. صافي جات حيدت لي داكشي اللي فيا، بقات كتقرا لي القران وكتقول لي خرج، وصافي المهم مشى مني. دازت واحد الشهر الحمد لله الصحه ديالي بديت كنرجع كما كنت، ومستحيل ان نرجع كما كنت. المهم غير بديت كنحاول، بديت تبع طريق الله وصليت وكندعي مع راسي ان عمرني باقي ندير داكشي، وانا عارفه راسي ما عمرني غنرجع كي كنت، حيت كنت في صحه زوينه. وديك الزعامه الخايبه اللي كانت فيا هي اللي دارت لي هادشي كله، وكنتمنى حتى واحد ما يزعم ديك الزعامه اللي زعمت انا وتخليو داكشي بعيد، وبلا ما بقى تجي تقول لي راه انا كنخوي ديما الماء في الطواليت وما كيوقع والو، وانا كندير ما كيوقع ليا والو. ما غيوقعش لكم في داك السن، ولكن تقدروا يوصلوا واحد النهار اللي غيوقع لكم داكشي ويقدر يوقع لكم بالطوبل. اللهم تجنبوا داكشي وما ديروش. انا زعمت زعامه خايبه وحلت، ولي زامي ديالي حتى هما وقع لهم اكثر مني، والحمد لله حتى هما تخطاو داكشي وجابوا لهم الناس. وكنتمنى هاد القصه ديروها عبره لكم باش ما بقيتوش تمشيو للبلايص الخايبين، وما بقيتوش ديروا الزعامه الخايبه.